اهلا بكم بحلقة اولى من Minecraft Dungeons. اليوم في عنا مغامرة من العيار الثقيل بدنا نعملها مع بعض. خلينا نشوف القصة بالاول قبل ما ننطلق. It was a time of great adventure. وقت المغامرات العظيمة. And danger. والخطر. Shunned by his kin, an illager wanders the land, seeking a new home. الفلاح المسكين عم بيدور على بيت جديد. All he found ما حدا بيحبه. was hatred. كله كره. Driven by rage against those who wronged him, he wandered blind. تعبى الكره جواته، صار أعمى قلب وعم بدور، وفتح مغارة علاء الدين. The illager found something. لقى كهف بقلبه. That would change him forever. شي غير له حياته للأبد. The Orb of Dominance. أيوة، Orb of Dominance. قصتنا كلها عن هال orb. أخذها. Corrupted by evil, driven by vengeance, the arch-illager made all bow before him. خلص. And if they did not bow, they would fall. يلي ما بيرضى يسمع كلامه بيحرقه حرق. شو هاد؟ Oh my God. The illagers raided the land. خلص هجموا على الأراضي. Would have the valor, the purity of مين heart رح يكون عنده to stand الشجاعة؟ against the arch-illager's reign of terror. هذا اللي كان شجاع هرب. Not that one. But maybe. بس مو هداك. يمكن أنا ورفقاتي باليوتيوب والتويتش نحط له حد. Okay، اذا اول شيء بدنا نساويه نعمل شخصية. هاي الشخصية يلي بدنا نلعب فيها. بس انا حسيت Evil arch-illager and his minions. They هاي sweep القرية عم across the تحترق. land like a ravenous scourge, وهداك subjugating or الزلمة هو السبب. destroying all in their path. مدمر كل This شيء is a بطريقه. time for heroes like yourself. Make haste. The villagers have need of you. هذا الوقت انه نحن نعمل شيء والكل بحاجتنا. Let's go. هذا انا. Okay. Okay، اذا كل زومبي بحرب بزر ال A. وهي بتتدحكل. فينا نتدحكل يا شباب. هاي دحكولاية. خذ هاي كمان. في خريطة إذا بدنا. صار في arrows. Okay، خريطة وين بتقلي روح؟ على اليسار. ماشي، بنروح من هون. خد هي، خد هي، خد هي. تعال احكلني. لا لا تصويب. يا سلام. خد هي، خد هي، خد هي، خد هي. كمل من على اليسار. دول اقوى شوي. صندوق supplies. الله يا سلام. مثل ما هو باين طاقتنا محطوطة. هي ليش عم تضوي هلا؟ اخذتها. طاقتنا بالنص هي القلب. الضحكة ظريفة وبتقطع مسافات جيدة. في potion معنا. الخريطة اللي تحت تطلع. سكر الباب. وحش. Okay، قتل هدول. Okay، انطلقنا بشكل سريع. Level up. في عنا enchanting. بس ثواني نقتل هدول لنشوف enchanting. عنا ال fireworks، الالعاب الناريه، فينا نحطها نستعملها اذا بدنا. وعنا سلاحنا فينا نعمل له enchant، يعني يا اما بس شلون بدي اختار بين ال enchant ات ما بعرف. لك تمام. يا اما بنعمل له ايكو، بعض من الضربات تبعنا بيعملوا ضربة ثانية blade master. هذا ب 30% chance انه نعمل poison cloud. حطور تطويرة الضربة الثانية. Let's go. هلا في عنا شغلات مثل الالعاب النارية. فينا نضربها هيك. موت. في صندوق الطرف الثاني بدنا نتدحكل لنجيبه، تمام؟ بلا دحكلة ما فيك تجيبه. ننطلق بشكل سريع. okay حلو. أنا لاحق السهم يلي أصفر طالع فوق، ونكبس للمقبرة و victory. You were too late to rescue the villagers, but don't fret. They're still out there somewhere waiting for a hero to find them. عم بيقولوا إنه فيك تختم حتى هاي المرحلة الأولى بسرعة أعلى من اللي أنا ختمتها، لأنه أنا كنت عم بكتشف وجرب وكذا. تمام؟ وهي الهدايا تبعنا. صندوق fishing rod، سنارة سمك. هاي القرية تبعنا، وهي للتدريب، عليها بتشوف ال damage تبعك إن كان بهذا أو إن كان بال arrows. تمام، نروح على ال mission select، نفوت على هاي ال mission. طبعا ما فيك تعلي. All free folk are now enemies of the Illager Empire. Somewhere in these woods a caravan. طبعا فيك تلعب اللعبة مع أصدقائك، يلي ما بيعرف فيك تعزم ناس تفوتوا تلعبوها 2 3 4 هاي المرحلة كذا. كل ما زادوا العالم بتزيد الصعوبة وهدول الشغلات. هات لنشوف شو وضع القوة هون. حلو. اوه اول armor 1 health. هذا بسمع صوت حدا بيخوفني. 1 health 10 power per bundle، هدول اثنين مثل بعض. وال fishing rod ما لها طعمة، بس انه بتسحب واحد لعندي، ما حستعملها هلا، ما لي شغل فيها. نكمل. حلو حلو هذا الضربتين متماثلتين، و chance انه اضرب ضربة ثانية تسمى ببعض. ايه نروح من هون، ننطلق هيك. تمام، اهلا. بفجر حاله. في صندوق، اثنين صندوق. What؟ 20 damage aura. Okay اعطيته. هذا الدرع اللي اخذته بيعطيه 20% damage زيادة. Okay فيك تتفادى الاسهم اللي بتجيك. معناتها هذا الشيء حيكون فيه علامات لبعدين. طريق مسدود ولا مو مسدود ولا؟ بدك تلحق تضربهم بسرعة قبل ما يعملوا لك مشكلة. What؟ ما بتموت بس بتروح نص طاقتك. خلص ما حروح من هذاك الطريق، حروح من هذا الطريق. معنا potion. في عناكب، في عناكب يا حبيبي. طبعا اللي بده يشتري اللعبة، رابط اللي انا اشتريت منه اللعبة موجود، احسن الاسعار وخصم كود خصم وكذا. طبعا انا بستفيد اذا انت بتشتري اللعبة، بيطلع لي شي 1 يورو، بس نفس الوقت انت كمان بيطلع لك شي 1 يورو خصم، يعني ماشي الحال. على الأقل كل منصات أو بطاقات الشحن لأي منصة موجودين على الموقع نفسه كمان. ها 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 ها. شو هاد؟ شو هذا اللي كان هربان؟ كان في واحد هربان ومعه صندوق. What the hell؟ طيب شو عطيتنا؟ arrow arrow. ما بدي طور هلا، ادفع تطويرات على هالشغلات هاي الرمادية، فيني طورهم يعني، بس انا ما بدي ادفع عليهم، ما حرزة. خليه على شيء اقوى. Free the villager. Level up. هذا سوف أنقذكم أيها ال villager، لا تخافوا فأنا قادم. هذول حاملين كتب سحرة، يضربون من بعيد شكلهم. Okay صندوق خبز. بيان واحد فلاح مسكين ما بصير شغال، او حدا تاني يجربه تشوفوا شغال ولا لا. اوه تعال. وين وصلنا؟ What؟ تمزحوا؟ لا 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 لا. عم تمزحوا؟ فتحنا الباب. These villages are free from the clasp of the Illagers. All thanks to you. Okay. Traveling to camp. بدنا جوائز ثقيلة، بدي armor legendary. Deathcap mushroom. هاي لما بتاكلها بتصير